السلام عليكم. كنمروا لدرس جديد من دروس الميكانيك بالنسبه لي ترون كومان. سي ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس، يعني توازن جسم خاضع لقوتين. اذا بالنسبه لهذا الدرس راه فايت لكم شفتوه في السنه الثالثه. اذا هنا شنو الجديد هذا العام؟ غادي نشوفوا دو زابليكاسيون، يعني تطبيقات اللي غادي نحتاجوا فيها هاد لي كونديسيون ديكيليبر باش نحددوا لا طونسيون دان غوسور، يعني واحد التوتر ديال النابض، ولا بوسي دارشيميد. لا بوسي دارشيميد سي دافعه ارخميد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا هاد لي كونديسيون ديكيليبر اللي فات لكم تعرفتوا عليها، ولكن غادي نعاودوا نديروا لها واحد التذكير، ومن بعد غادي نشرحوا هاد لا طونسيون دان غوسور. اما لا بوسي دارشيميد غادي نخليها الفيديو اخر باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. اذا نذكروا بلي كونديسيون ديكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. Alors lorsqu'un corps soumis à deux forces F1 et F2 est en équilibre, alors les deux forces ont même direction, même intensité ou des sens opposés. يعني فاش كيكون عندي واحد الجسم بطبيعة الحال كور سوليد، واحد الجسم اللي هو صلب وكيخضع لقوتين وكيكون في توازن، يعني ضروري ان هاد القوتين غادي يكون عندهم نفس الاتجاه ونفس الشدة، لكن منحيان متعاكسان. لأن هذا هو شرطي توازن. وبالتالي هاد جوج شروط الأخيرة ميم انتونسيتي و دي سونس اوبوزي نقدروا نجمعوها في شرط واحد، وكنكتبوه كتابة رياضية أن هاد الفيكتور F1 يعني لا فورس F1 بلس لا فورس F2 est égal فيكتور نول. إذا شنو كتعني هادي؟ فاش كنكتبوا هاد الكتابة كتعني بأن هاد F1 و F2 عندهم ميم انتونسيتي، يعني عندهم نفس الشدة. يعني هادي كتعني بأن F1 كتساوي F2. باش كنديروا F1 و F2 بدون متجهة يعني كتعني الشدة، وكتعني أن عندهم دي سونس اوبوزي. علاش؟ لأن F1 est égal moins F2. إذن هاد الشروط بجوج نقدروا نجمعوهم في شرط واحد، يعني ان F1 بلس F2 كتساوي متجهة منعدمة، وان هاد لي دو فورس عندهم ميم ديريكسيون. ناخدو واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل ناخدو اون بواط اللي حطيناها فوق واحد الطبلة سور اون طابل. هاد لا بواط لا ماس ديالها سي 1 كيلوغرام، وناخدو لانتونسيتي دو بوزونتور par exemple 10 نيوتن par كيلوغرام. هادي كيعطيوها لكم في لي زيكزارسيس، واش 10 واش 9.8، يعني كناخذوا 10 غير باش كنسهلوا الحساب. انا عندي هاد لا بواط اون ايكيليبر فوق هاد لا طابل. الا طلبوا مني مثلا quelle est l'intensité de la réaction. La réaction c'est la force exercée par هاد لا طابل، يعني هاد لو بلون اوريزونتال على هاد لا بواط. شنو هي لانتونسيتي ديالها؟ اذا في الاول هاد لا بواط هي لو سيستيم اتودي. نجبدوا لي فورس اللي كيتطبقوا، يعني لي فورس اكزرسي سور لا بواط. دائما كاين لو بوا، يعني لو بوا ديال هاد لا بواط. لو بوا دائما في لو سونتر دو غرافيتي بي، ودائما هو موجه للاسفل. وبطبيعه الحال بما ان هذا الجسم هنا فينا غنحتاجو دابا هاد لي كونديسيون ديكيليبر. هاد لو كور هذا ولا هاد لا بواط اون ايكيليبر، وبالتالي هاد لا فورس اكزرسي par la terre ولا لو بوا دو لا بواط et la force exercée par la table اللي هي R، راه ضروري خاص يكون عندهم دي ميم ديريكسيون و ميم انتونسيتي و دي سونس اللي هما اوبوزي. وبالتالي ار راه غادي تكون بيربونديكولار، يعني عموديه على هذا السطح. اذا انا بغيت نعرف شحال هي لانتونسيتي دو لا رياكسيون دو ار. اذا ار يعني سولون هاد لي كونديسيون ديكيليبر راه عندي هاد لا بواط اون ايكيليبر، وبالتالي هاد لي دو فورس عندهم ميم انتونسيتي. إذن R est égal P، و P ممكن أنني نحسبها اللي هي est égal M fois G
M c'est 1 gramme fois 10 newtons par kilogramme 1 kilogramme c'est 10 نيوتن. وبالتالي هنا يعني هنا فين نفعتني هاد لي كونديسيون ديكيليبر انني ما عطينيش لانتونسيتي دو ار ولكن ممكن نجبدها باننا نطبقوا هاد لي كونديسيون ديكيليبر. دان بعد ما تعرفنا على لي كونديسيون ديكيليبر دان كور سومي ا دو فورس غادي نشوفوا بعض التطبيقات ديالو. اول حاجه غادي نشوفوا لا طونسيون دان روسور. دان لو روسور هو النابض يعني كيكون على هذا الشكل وكيتكون من دي سبيغ. هاد النابض هذا ولا لو روسور يعني قبل ما نطبقوا عليه اي قوه ولا نعلقوا عليه اي جسم كيكون عنده واحد الطول كنرمزوا ليه ب L0. هذا كنسميوه لونغور افيد يعني الطول فاش كيكون هاد الجسم ولا هاد النابض فارغ وما مطبقين عليه حتى قوه ولا كنسميوه لونغور انيسيال يعني داك الطول الاصلي ديالو. اما الا علقنا فيه واحد الجسم شنو كنشوفوا بان هاد لو روسور تغير الطول ديالو ولا عنده واحد الطول اللي كنسميوه لونغور فينال. اذا هاد التغير ديال هاد الطول ديالو يعني التغير انه شحال زاد في الطول هاد لو روسور يعني زاد لهاد بهاد الطول هذا اللي كنسميوه دلتا ال. اذا شنو هي دلتا ال الا بغيت نحسبها نورمالمون هي هاد لا لونغور فينال موا لا لونغور افيد ولا لا لونغور انيسيال يعني ال يعني الطول فاش علقنا فيه الجسم ولا فاش طبقنا عليه واحد القوه ناقص L0. اذا هاد دلتا ال كنسميوها لالونجمون. اذا هذه ضروري تعرفوها لان غادي نخدموها بزاف. لالونجمون دو روسور يعني الاطاله ديال داك النابض. اذا فاش غادي نطبقوا على النابض واحد القوه يعني غادي نعلقوا فيه واحد الجسم غادي ندرسوا التوازن ديال هذا الجسم. اذا لو سيستيم ايتودي يعني فاش كنكون باغا ندرس يعني خصني نحدد داك المجموعه المدروسه ولا الجسم المدروس. اذا لو سيستيم ايتودي في هذه الحاله غادي ندرس انا هذا لو كور سوليد اس يعني لو كور اس. غادي نجرد دابا نشوف شنو هما لي فورس اكزercées سور لو كور اس. اذا هاد لو كور اس لي فورس كاينين دو فورس. كاين لو بوا كاين لو بوا ديال هاد لو كور اس. لو بوا دو كور دو اس غادي نرمزو ليه ب بي. دائما لو بوا كنرمزو ليه ب بي. وكاين هاد لا فورس اللي كيطبقها هاد لو روسور على هاد لو كور اس لان كون ما كانش هاد لو روسور راه الجسم غادي ينزل لاسفل وبالتالي شكون اللي شادو في هاد التوازن هذا هاد لو روسور. بالتالي كاينه لا فورس اكزercée. اذا كاين لا فورس ابليكي ولا exercée par le ressort. هاد لا فورس هادي كنسميوها لا طونسيون يعني التوتر ديال هاد لو روسور ولا ديال النابض طونسيون دو روسور. وكنرمزوا لها ب تي. علاش كنرمزوا لها ب تي؟ لان طونسيون. اذا هنايا بوا ب بي والطونسيون ديال لو روسور دائما كنرمزوا لها ب تي. اذا عندي هنايا هاد لو كور اس اون ايكيليبر يعني فاش كيكون ا ليكيليبر شنو كيكون عندي؟ كيكون لا سوم دي فورس اي est égal le vecteur nul. اذا لي فورس اللي عندي هنايا سي بي بلس ار ولا بلس تي باردون بلس تي est égal le vecteur nul. اذا هنايا راه طبقنا لداك لي كونديسيون ديكيليبر يعني هنايا لو كور اس اون ايكيليبر وبالتالي لو بوا بلس لا طونسيون دو روسور est égal le vecteur nul. اذا انا بغيت دابا نحدد هاد لانتونسيتي
ديال لا فورس ابليكي بار لو روسور. اذا هاد لا فورس بطبيعه الحال راه غادي تكون موجهه للاعلى، و لو بوا دائما الاسفل. وبالتالي هاد لي دو فورس راه عندهم قلنا ميم ديريكسيون و ميم انتنسيتي، وعندهم دي سونس اللي هما اوبوزي. اذا لانتنسيتي انا دابا اللي باغا نحدد، اذا لانتنسيتي دو تي est égal l'intensité de P، و P ممكن ان نحدد لانتنسيتي ديالها هي لا ماس ديال هاد لو كور سوليد فوا جي. وبالتالي هنا كنكون حددت شنو هي لانتنسيتي ديال لا تونسيون دو روسور. اذا تي est égal M فوا جي، يعني كاينه واحد العلاقه. لا كنت عارفه لا ماس اللي كنعلق في هاد الروسور، راه غادي نعرف هاد لانتنسيتي ديال لا تونسيون دو روسور. اذا هذه هي العلاقه الاولى. اذا دابا السؤال واش كاين شي علاقه كتجمع لي ما بين هاد لا تونسيون دو روسور، يعني ما بين هاد القوه هادي وما بين هاد لالونجمون دو روسور، ولا واش كاين شي علاقه كتجمع ما بين هاد لي ماس اللي كنعلقو هنايا وما بين هاد الطول اللي ولا لالونجمون، يعني الاطاله ديال هاد النابض. اذا قلنا باش نعرفوا واش كاينه واحد العلاقه ما بين هاد لا طونسيون اي لالونجمون دان روسور، يعني لا طونسيون هي داك لا فورس ابليكي بار لو روسور على هاد لو كور اس، اي لالونجمون ديالو، يعني في هاد الاطاله ديالو واش كتجمع ما بيناتهم شي علاقه. لان في الاول لقينا بان تي فاش طبقنا لي كونديسيون ديكيليبر لقينا بان تي ايت ايغال ام فوا جي. اذا شنو غادي نديرو في هذه التجربه؟ ان غادي ناخذ واحد لو روسور اللي عنده واحد لا لونغور ا فيد 10 سنتيمتر. اذا غادي نبدا نعلق فيه واحد ديكور سوليد اللي عندهم دي ماس ديفيرونت. اني في الاول غادي ناخذ واحد لو كور سوليد اللي لا ماس ديالو 5 غرام، وغادي نشوف شحال غادي تزاد هاد الطول ديال النابض. اذا الا بغيت نعرف هاد لالونجمون ولا داك الاطاله ديال النابض شنو غادي ندير، يعني دلتا ال في هاد الحاله هي ان موان ان زيرو، وبالتالي ال هي 10.5 سنتيمتر موان 10 سنتيمتر سي 0.5 سنتيمتر. وعاوتاني غادي نعاود نفس التجربه، غادي نبدل الجسم بجسم اخر عنده واحد لا ماس اللي هي مختلفه، يعني 10 غرام. غادي نلقاو بان هاد لا لونغور شحال ولا 11 سنتيمتر، وبالتالي ممكن عاوتاني نحسب هنايا دلتا ال شحال هي 11 سنتيمتر موان 10 سنتيمتر سي 1 سنتيمتر. ونفس الشيء عاوتاني فاش علقت واحد الجسم هنايا اللي لا ماس ديالو 15 غرام، لقيت بان لا لونغور سي 11.5، يعني لا لونجمون ديال هاد لو روسور سي 1.5 سنتيمتر. اذا غادي نعمر هاد الجدول. الا بغيت ام يعني بالكيلوغرام سي 0.005 كيلوغرام. بالنسبه للتي، اذا كيفاش غادي نحسب لا طونسيون هنايا ديال لو روسور؟ اذا الا بغيت نحسب لا طونسيون غادي نطبق هاد العلاقه هادي. اذا تي ايت ايغال ام فوا جي، وعطاونا جي ناخذوها هي 10 نيوتن بار كيلوغرام. اذا هنايا في هاد الحاله الاولى ان تي شنو غادي تكون؟ سي ام سي 0.005 فوا جي فوا 10. اذا هنايا تي شنو غادي تكون؟ سي 0.05 نيوتن. هنا غادي نكتبو 0.05 نيوتن. وفي هاد الحاله شحال لا لونجمون او متر؟ سي 0.5 سنتيمتر، وبالتالي الا بغيت نحولها لمتر سي 0.005 متر. اذا نفس الشيء غادي نشوف هنايا. اذا بالنسبه لا ماس سي 0.01 كيلوغرام، وبالنسبه للتي غادي ندير سي لا ماس فوا جي سي 0.1.
إذن بالنسبة لدلتا ال سي 0,01. وبالنسبة لا troisième masse سي لا masse سي 0,015. alors سي 0 وهنايا سي 0,15 سنتيمتر نيوتن، يعني كنضربو هاد 0,015 فوا 10. ولا بغينا دلتا ال سي 0,015 متر. اذا هنايا لقينا لا طونسيون ولقينا هاد لا لونجمون. حنا بغينا نشوفو واش كاينه واحد لا ريلاسيون اونتر لا طونسيون اي لا لونجمون، يعني ها هو لا طونسيون عندي هنا، عندي لا لونجمون. دابا باش نعرفو واش كاينه شي علاقه بيناتهم غادي نرسمو واحد لا كورب اللي كيمثل هاد تي اون فونكسيون دو دلتا ال. يعني بحال اللي كديروا في المات فاش كترسموا y اون فونكسيون دو y اون فونكسيون دو x. اذا هنايا غادي ناخذوا تي هي بحال اللي كان نرسموا y، وهنايا غادي ناخذوا دلتا ال لا لونجمون باش كنعرفوا شنو العلاقه اللي كتجمع ما بيناتهم. اذا هنايا مثلا غادي نمشي ب 0,05 0,1 0,15. عاوتاني هنايا غادي نمشي بهاد التدريجات هادو 0,005 وهنايا 0,01 و 0,015 وكنرسم لا كورب. اذا باش نرسم لا كورب كناخذوا كل نقطه. اذا هنايا فاش كتكون لا طونسيون 0,05 كيكون لا لونجمون 0,005. فاش كتكون 0,1 كيكون لا لونجمون سي 0,001. وبالتالي كنسمى بين هاد النقط كامله وكنلقى بان راه عباره على واحد لا دغوات، واحد لا دومي دغوات اللي كتمر من هاد لوريجين. اذا كنقول بان عندي واحد دومي دغوات اللي ولا لا فونكسيون، عندي واحد الفونكسيون لينيير. الا بغيت نكتب ليكواسيون ديال هاد لا دغوات راه كتكتب بحال اللي عندي x اون فونكسيون دو y اون فونكسيون دو x، وبالتالي هنايا سي تي اون فونكسيون دو دلتا ال. وبالتالي بما ان هذه راه ايكواسيون لينيير راه هاد لا دغوات غادي يكون عنده ليكواسيون تي ايت ايغال واحد داك لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي، يعني لان بما ان هذه دغوات راه تي بروبورسيونيل ا دلتا ال، يعني هاد تي تتناسب مع دلتا ال. اذا هاد لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي يعني داك المعامل ديال التناسب. مثلا نتوما كتكتبوا y est égal à x. اذا y هنايا سي تي و ا غادي نسميوها هي ك، يعني واحد ثابته دلتا ال. وبالتالي لقيت العلاقه اللي كتجمع لي ما بين تي ودلتا ال، ان هاد تي كتساوي واحد المعامل ديال التناسب فوا دلتا ال. اذا هاد كا كيمثل لي لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي اونتر تي اي دلتا ال، يعني المعامل ديال التناسب، وهو في نفس الوقت هو داك المعامل الموجه ديال هاد لا دغوات، يعني كنسميوه لو كوفيسيون ديريكتور. حنا كنعرفوا نحسبوا لا كوفيسيون ديريكتور يعني من لا كورب. كناخذ مثلا جوج ديال النقط هنايا وكنشوف داك لي كوردوني ديالهم. مثلا هنايا غادي نسمي هذه تي 2 موان تي 1. اذا هنايا تي 2 وهنايا تي 1. اذا ونقسم على من على دلتا ال 2 موان دلتا ال 1، يعني دلتا ال 2 هي هذه ودلتا ال 1 هي هذه، ونعوض وكنلقى شحال هو هذا الكوفيسيون ديريكتور. اذا هاد كا كنسميوه ايضا لا كونستون دو ريدور دو روسور. يعني بالنسبه لهاد الغوسور اللي خديت في هاد الحاله راه غادي نلقى عنده واحد كا معين، يعني غالا حسبتها ممكن نحسبها وغادي نلقاها راها كونستونت. اما دابا
دابا الا بدلت هاد لو غوسور بواحد لو غوسور اخر شنو غادي يتبدل؟ عاوتاني غادي نلقى واحد هاد الكويفيسيون اخر، وبالتالي هذا كنسميه هكا، كنسميه لا كونستانت دو غيدور دو غوسور، يعني الصلابه ديال واحد النابض. يعني هو كيميز لي النابض ان كل غوسور عنده واحد لا كونستانت دو غيدور اللي خاصه به. يعني كل ما كان هاد لو غوسور عنده هاد كا هي لا كونستانت دو غيدور، يعني داك الصلابه كانت كبيره ديالو، يعني كل ما كان صلب، يعني صعيب باش نشوه ليه هاد لي سبير، هاد اللفات ديالو، يعني كيكون قاصح. اما الا كان هاد لو غوسور عنده هاد لا كونستانت دو غيدور صغيره، يعني كيسهل عليا انني نشوه له هاد لا فورم ديالو، وبالتالي هاد لا كونستانت كتغير من غوسور كل غوسور عنده واحد لا كونستانت اللي خاصه به. ليكزارسيس دابليكاسيون، مي قبل ما نبداوه غادي نشوفوا يعني اهم الحوايج اللي خصكم تعقلوا عليها، ان لا طونسيون دان غوسور راه عنده علاقه مع لي ماس اللي كنعلقوا في هاد لو غوسور، وبالتالي هاد لا طونسيون ايت ايغال ام فوا جي. يعني كل ما تبدلات هاد لا ماس كل ما تبدل داك لا فورس اكزيرسي باغ لو غوسور. وعندي علاقه اخرى ان هاد لا طونسيون عندها علاقه اخرى مع لالونجمون دو غوسور، يعني مع داك الاطاله ديالو، يعني مع داك الطول اللي كيتزاد في لو غوسور فاش كنعلقوا فيه واحد الجسم ولا كنطبقوا عليه واحد القوه، وبالتالي تي ايت ايغال كا فوا دلتا ال. اذا هاد كا قلنا هو الكويفيسيون دو غيدور دان غوسور، و لونيتي ديالو بما ان هاد لا طونسيون راها فورس، وبالتالي لونيتي ديالها هي نيوتن، ودلتا ال راها لونغور، وبالتالي لونيتي ديالها سي لو متر. اذا شنو غادي يكون لونيتي دو كويفيسيون دو غيدور؟ سي نيوتن فوا لو متر موان 1، ولا كنكتبوا نيوتن فوا ديفيزي باغ لو متر. اذا هذه هي لونيتي دو كويفيسيون دو غيدور. هنا عندي جوج ديال العلاقات اللي خصني نعقل عليهم مزيان باش نطبقوهم في لي زيكزارسيس. ندوزو ليكزارسيس دابليكاسيون اللي هو واحد المثال بسيط اللي غادي نطبقوا فيه لي غولاسيون اللي شفنا. On exerce sur un ressort vertical de raideur K est égal 40 Newton fois le mètre moins 1 une force F verticale. L'allongement du ressort est alors 4 cm. إذا هنا شو درنا؟ طبقنا واحد اون فورس على لو غوسور، بحال اللي درنا في التجربه ان علقنا واحد لا ماس. اذا تما لا فورس هو لو بوا ديال لو كور اللي عنده داك لا ماس. اذا هنا شنو كنديروا؟ كنطبقوا حنا داك لا فورس، اما كنجبدوا داك لو غوسور لتحت، يعني في واحد كنطبقوا عليه اون فورس اللي هي فيرتيكال. شحال غيولي لا لونجمون ديالو؟ سي 4 سنتيمتر. بالتالي كالكولي لانتونسيتي اف. اذا اف كتساوي تي. شنو كتساوي في هذه الحاله؟ اذا ما يمكنش هنايا نستعمل هاد ام فوا جي لان ما عنديش هنايا دي ماس، ولكن شنو عطيني لو غيدور و لا لونجمون، وبالتالي غادي نطبق لا دوزيام غولاسيون. اذا كا فوا دلتا ال. هنا شنو خاصني ندير؟ خاصني نرد البال لي زونيتي. اذا بالنسبه لكا عندي سي 40 نيوتن فوا لو متر موان 1، بالتالي هاد دلتا ال خصها تكون بالمتر. اذا فوا 4 سنتيمتر الى حولناها للمتر سي 0.04، وبالتالي هاد لا فورس l'intensité de la force c'est 1,6 newton. La question 2, déterminer le nouveau allongement du ressort si l'intensité de la force F' appliquée sur le ressort est 2 fois plus grande que celle de F. يعني لا طبقنا هاد المره واحد لا فورس اللي هي جوج د المرات من هاد لا فورس الاولى،
بطبيعه الحال راه غادي يتبدل لا لونجمون، لان قلنا دائما هاد لا لونجمون هذا راه عنده علاقه مع لا طونسيون. اذا هنايا اف بريم، هاد القوه اللي طبقت المره الثانيه هي 2 فوا اف. وبالتالي شنو هنا خصني نحسب انا هاد لا لونجمون ديالو. اذا في هاد الحاله اف بريم est égal k fois دلتا ال بريم، يعني هاد لا لونجمون جديد، يعني هاد الاطاله فاش طبقت هاد اف بريم ونجبد دلتا ال بريم est égal سي اف بريم ديفيزي باغ ك. هاد ك ما غاديش تبدل، يعني هاد الغيدور ك ما غاديش تبدل. علاش؟ لان ما بدلناش لو غوسور. قلنا هاد كوفيسيون دو غيدور فوقاش كيتبدل الا بدلنا لو غوسور. اذا هنايا اف بريم سي 2 فوا اف، سي 2 فوا 1,6 divisé par K. K c'est 40 نيوتن فوا لو متر موان 1. بالتالي راه عندي هنايا هادي بالنيوتن وهادي نيوتن في المتر موان 1. اذا دلتا ال غادي يكون عندي بلو متر. اذا الا حسبنا سي 0.08 متر اللي هي 8 سنتيمتر. اذا هنايا فاش طبقنا واحد لا فورس اللي هي 1,6 كانت لا لونجمون 4 سنتيمتر. اذا فاش طبقنا واحد لا فورس اللي هي 2 فوا بلو غروند كو لا فورس اف، اذا لا لونجمون بطبيعه الحال راه غادي يتزاد حتى هو، غادي يتزاد 2 فوا. يعني هنايا 4 سنتيمتر غنلقاو هنايا 8 سنتيمتر.